يوم ولا موقف تظلمت فيه هكا؟ والله انا ما والله زوجتي هي اللي مسكينه يعني دفع الثمن. معناها زوجتي كانت موظفه في وزاره العدل في الديوان وخرجت بسبب اصدق اليوم بعد شهر كانت باش تترسم طردوها. فقط ذنبها انها زوج سيف الدين مخلوف. في اشهر التالي عديت كونكور المحاماه مناظره المحاماه ناجحه في كل شيء. اخر نهار في اللورال بعد 14 و14 يعطيوا 5 باش سقطوا. قلت فما شخص اسقطها، شكون الشخص هذا؟ كان رئيس كتله في مجلس النواب. اي شكون؟ فسبحان الله ربي سقطه هو، ما طلعش في الانتخابات وطلعت انت. وطلعت انا رئيس كتله مره اخرى. تعتبر الحياه انتقمت لك ولا انصفتك؟ لا لا، ربي هو العدل هو المنصف. شكون الشخص هذا؟ لا علينا، ما نحبش نذكر حتى اسمه. ليه انت تقول الناس كل تعرف وتقول؟ ولوث لساني بذكر اسمه. هو طوى حتى في بلاده، شوف الخزيه، ظالم راه وربي خلصه بالحاضر. في بلاده ما انتخبوهش. رئيس كتله شنو بيه؟ ما علينا، حزب من الاحزاب المندثره. حزب من الاحزاب المندثره؟ ايه. اعطيني اسم. يعني ليش ما نحبش نذكر؟ يكتبوا تو نقراه انا. ما نحبش، لا ما نحبش نذكر. ما ياسر رديئين، رديئين ياسر، يعرفوه طوى من المنبوذين في تونس. سيد سيف الدين مخلوف، نتمنى انك تلتزم لي بالالتزام انك تجاوب على كل الاسئله. لانه قلت ما نحبش نلوث لساني، لانه ايش نقول لك، انا ما نحبش الظلم. انا عمري ما عديت كونكور في حياتي لاني ما نحبش الظلم. لكن انت كي تقول اسقطها اي ويعرفوا في معهد الاعلى المحاماه، تقول اسقطها بالذمه فقط لانها زوجة سيف الدين مخلوف، لانه في المخلوق تعريف مكتوب حرام سيف الدين مخلوف. ومن بعد كي ما تقولش اسمه، انا نتصورك هوني تخاف من التتبعات. لا نذكرت، هبطت ستاتيو وهبطت هي وذكرت اسم. ايش هو اسمه؟ الفاضل بن عمران. واضح الفاضل بن عمران هو اللي تعمد انه زوجتك. ما زوجتك تعتبرها من اكثر الناس اللي تعبه معك؟ هي الضحيه الاولى، هي الضحيه الاولى. سعيده بنجاحاتك في 2019، تقدمك في الحياه السياسيه؟ اكيد سعيده، لكن تكون اسعد كي نرجع لحقها ان شاء الله، وتكون اسعد في العطل نتاعك بما انك اغلب لي فاكونس تقضيهم في تونس. اي طبعا، انا اكفر عن ذنوبي معها انها تكون احسن بلاصه مشيت لها. ترى انت مغروم بالسفر غير فرنسا طبعا. امستردام بعد مكه بيان سور، خاطر بعد مكه وباريس امستردام. لا باريس لا، امام المسجد الحرام هو اجمل مكان في الارض واكثر مكان ترتاح فيه به حاجه مره اقل، وانا الحمد لله مشيت له برشا مرات. الحمد لله الحمد لله. امستردام امستردام هو حاجه مجنونه.